فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الجامع الأزهر، حتى يكون البناء متماسكا ينبغي أن يكون الأساس متينا وثابتا ومتجذرا، ولكي يصح إسلامنا يجب أن ننتبه لمقوماته التي يقوم عليها فنعمقها في فهمنا وسلوكنا وشخصيتنا. قرأت مؤخرا لفضيلتكم كتابا بعنوان مقومات الإسلام، وهي كما ترون في هذا الكتاب 4 مقومات: العقيدة، العبادة، التشريع، الأخلاق. في هذه اللقاءات سأحاول أن أفهم المزيد حول هذه المقومات من فضيلتكم. بداية، ما هو المقصود بمقومات الإسلام؟ ما الفرق بينها وبين أركان الإسلام؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. هذا الكتاب هو في الأصل كتاب حاولت أن يكون قدر الإمكان كتابا مدرسيا، لأنه كان مقررا جامعيا في إحدى الجامعات التي كنا ندرس فيها من قبل، لإعطاء مادة مختصرة وفي نفس الوقت شبه كافية للطالب على مستوى الجامعة، سواء كان متخصص تخصص علمي، تخصص نظري، تخصص تقني إلى آخره، ليكون زادا له في تصور الإسلام وفي العمل بما جاء به الإسلام. وثم فكرت بعد ذلك أن أزيد فيه بعض الأمور، ليصبح بدل أن يكون بين طلاب مختلفين أن يكون بين الناس باختلاف مشاربهم وأذواقهم وثقافاتهم. فالمقصود من هذا الكتاب أولا هو فعلا تقديم الإسلام في أصوله وفي مقوماته، التي إن اكتفي بها لا يضره بعد ذلك ما يفوته، لا يضر المسلم أو لا يضر الذي يريد أن يتعرف عن الإسلام بعد ذلك ما يفوته من معلومات. وأعتقد أن الفكرة في طريقها إلى النجاح إن شاء الله. حاولت أن يكون الأسلوب بسيطا سهلا، صحيح. ولكن في الوقت ذاته لابد أن يكون أمينا أو مؤهلا لأمانة النقل والتصوير. سأحاول أن أتفادى الأسلوب العلمي أو الفلسفي قدر الإمكان، لأن المشاهد الكريم لا يصح أن نثقل عليه بمثل هذه الأساليب. لكن المقومات هو مكونات الشيء. يعني إذا أخذنا مثالا حسيا، كان المنزل مثلا لا بد له من مقومات عبارة عن الأساس الذي يقوم عليه هذا البيت، عبارة عن الحوائط، عبارة عن السقف. فيه مقومات لا يتصور الشيء أن يكون شيئا إلا بها. دائما شيوخنا كانوا يضربون المثل بالكرسي. لا بد المقومات الكرسي هي الخشب والمسمار وعلل، الثاني اسمها العلل، يعني لا بد من نجار، العلة الفاعلة. لا بد من علة غائية وهي تصور الجلوس عليه. لا بد من علة مادية وهي الخشب، ولا بد من علة شكلية إلا صورة. هذه هي مقومات وجود الشيء. طبعا نحن نتحدث الآن أو نقرب المسألة بالأمثلة الحسية. الكرسي مقوماته إيه؟ خشب، مسمار، نجار. البيت وهكذا. والكتاب أوراق، طباعة. في أمور لو لم تأخذها في الاعتبار لا يمكنك أن تتصور هذا الشيء. فقد الشيء قيمته. ليس قيمته، فقد وجوده. لا يوجد كمان. لا يوجد. وده اللي أنا بنبه عليه. ممكن مثلا يفقد البيت، مثلا ممكن يفقد وظيفته إذا أقمت الحوائط والأسس والسقف، لكن تركته بلا أبواب من الداخل، وتركته بلا حجرات، بلا فرش، بلا دورات مياه، يفقد قيمته. صحيح. لكنه موجود. ففي أشياء حين يوجد معها الشيء، قد تنقصه أساسيات أخرى، لكن لا أسميها مقومات وجود. فده الفرق بين مقومات الوجود وبين أساسيات الاستعمال، أو أساسيات أن يكون صالحا لأن يقوم بالوظيفة التي حددت من أجله. أنا أتحدث الآن عن المقومات. فالمسألة دي اللي هي مسألة المقومات والفرق بينها وبين ما يلزمه بقى اللوازم
اللوازم ما يلزمه بعد ذلك ليكون صالحا لأن يقوم بالمهمة التي أنشأ من أجلها، لازم نفرق بينهم تماما. وهذا لا يقتصر على المحسوسات، المعاني أيضا نفس الشيء، المفاهيم الذهنية. المفاهيم الذهنية حين تتصور مثلا الإنسان، بغض النظر عن داود، لا، الإنسان يلزمك مقومين عشان يتشكل مفهوم الإنسان، وهو الحياة والتفكير. حياة زائد تفكير يساوي كيان إنساني مختلف. ودي مقومات حسية ولا إدراكية؟ لا، دي مقومات ذهنية عقلية. ودي مقومات حسية ولا إدراكية؟ لا، دي مقومات ذهنية عقلية. ما احنا الآن سبنا مثال البيت والكرسي وإلى آخره. طيب، هل المسألة كده وفقط، ولا هناك مفاهيم عقلية أخرى تحتاج في وجودها ذهنيا إلى مقومات؟ لابد أيضا هنا عندي مفاهيم موازية للمفاهيم الحسية، أسميها المفاهيم العقلية. المفاهيم العقلية، ودي زي المفاهيم الحسية أيضا لها مقومات ولها لوازم. فمثلا أنا بضرب مثل للإنسان، يعني حينما الإنسان يقوم على مقومين: مفهوم الإنسان، مفهوم أنا أتكلم على المفهوم، ما بتكلمش على أحمد وعلي وكذا لا، أنا بتكلم فكرة على الإنسان بالضبط. ده بسميه حقيقة. مفهوم حقيقة، ما تلاقيش أصل الجزئيات. ده طبعا بحث، أنا مش عايز يعني في حاجة مفهوم الكليات. الكليات اللي موجود برا مش موجود الإنسان الكلي. مفهوم ده مش مفهوم الإنسان كإنسان كلي، غير موجود، غير متحقق في الخارج، غير المحسوس. المحسوس في الخارج جزء، فرد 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 فرد، إنما الذهن بينتزع مفهوم كلي لهذه الأفراد، بيسميه إنسان. إيه مفهوم الإنسان ده؟ كيف يتقوم؟ كيف يوجد؟ ما هي الشروط الضرورية؟ أو ما هي أجزاؤه التي حتى بيسموها أجزاء الماهية؟ ما هي الأجزاء التي يتكون منها هذا الإنسان؟ مفهوم الإنسان. مفهوم الإنسان كما قلنا مقومين: مقوم الحياة والتفكير. حيثما تصورت موجودا يتوفر في حياة زائد تفكير فهو حقيقة الإنسان. إذن حقيقة الإنسان دي حقيقة ذهنية، وأيضا لها مقومات مثل مقومات الخشب والمسمار بالنسبة للكرسي. اللي هتبقى إيه بالنسبة للإنسان؟ الجسد والروح؟ لا، زي ما قلت لحضرتك، الحياة زائد التفكير. لكن أن يكون الإنسان بعد ذلك طويلا أو قصيرا، يكون مثلا ذكيا غبيا، يكون أسود أبيض، مش عارف إيه، كل دي لوازم ممكن أتخيل الإنسان أو أتصور الإنسان بعيدا منها، زي ما تصورت مثلا البيت بعيدا عن الفرش والدهان والأرض ففيه لوازم وفيه مقومات. ما المقومات ينهدم الشيء بانهدامها طبعا تماما. لا يوجد. إذا وجدت يوجد هذا الشيء، وهذا هو محور هذا الكتاب. مقومات الإسلام التي ينبني عليها. ماذا عن الأركان؟ هل الأركان هي اللوازم؟ حضرتك لعلك تشير إلى الحديث مثلا أركان بني الإسلام على 5. بني الإسلام على 5، وهذا سؤال يعني الإجابة عليه تحتاج إلى شيء من الصبر. طب أنا أتحدث عن دين الإسلام، عن الإسلام كدين، ولا أتحدث عن الإسلام كمصطلح في مقابل الإيمان، لأن الدين الإسلامي يقوم على إيمان وعلى إسلام، يعني على جزئين مهمين جدا. فلا يتحقق الدين الإسلامي إذا وجد الإسلام دون الإيمان، ولا يتحقق أيضا بشكل ما من الأشكال إذا وجد الإيمان ولم يوجد الإسلام. هذا الحديث يتعرض لما هو الإسلام في هذا الجانب اللي هو مقابل للإيمان، ولذلك حينما سئل النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن الاثنين. سئل عن الإسلام، سئل عن الإيمان. هو في مسلم مش مؤمن يا مولانا؟ ممكن جدا، المنافق. لكنه يظل مسلما.
مسلمة بمعنى إيه؟ بمعنى أن هل هو ينطبق عليه الدين الإسلامي؟ لا، إنما مسلم بمعنى تجري عليه أحكام المسلمين في الدنيا. يعني لو واحد أصلا لا يؤمن، لكن وكانوا موجودين أيام النبي صلى الله عليه وسلم وكان يعلمهم، والله سبحانه وتعالى كان يخبره بهم، لكنه طبعا حتى قيل له يعني لما لا تقتلهم، قال يعني أكره أن يقولنا محمد يقتل أصحابه، يعني سماهم حتى من الأصحاب. هو يصلي يزكي يحج وكذا وكذا، لكن في الداخل هو ملحد مثلا، كافر تماما، بس لا يظهر ده. لا يظهر، ما لو أظهر ما يعني يظهر غير ما يظهر، ينتفي عنه وصف الإسلام. فإذا ده أسميه إيه؟ ولذلك في ألفاظ شرعية إن شاء الله نتعرض لها مهمة جدا. وما نحن فيه الآن من كوارث هو من الخلط، التباس المفاهيم، في التباس المفاهيم. يعني أحيانا المسلم الفاسق يسمى كافر، وبعدين يجر عليه أحكام الكفر، مع أن بينهما بعد المشرقين. فعندي مسلم وعندي فاسق وعندي منافق وعندي مؤمن وعندي كافر. دي يعني مفاهيم شرعية محددة، ومجرد الخلط فيها نتيجة دماء تسال باسم الإسلام، والإسلام منها بريء. فالنبي صلى الله عليه وسلم حينما يعني قال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة إلى آخر الحديث المعروف. دي الأركان الإسلام، أركان الإسلام. وخذ لبال حضرتك الكلام هنا مهم. سئل عن الإيمان قال أن تؤمن بالله، هنا قال أن تشهد أن لا إله. ده عمل لساني، عمل ظاهري، لكن الثاني عمل قلبي. الثاني عمل قلبي. ده الفيصل الوحيد بين دائرة الإيمان ودائرة الإسلام. يعني لما سئل عن الإسلام قال أن تشهد وأن تصلي وأن تزكي وأن دي أعمال ظاهرية كلها. هنا قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقضاء. كل ده شغل عقيدة وشغل إيمان، ما فيش شغل عمل ظاهري فيه، ما نقدرش نشوف لنا هنا. إنما الذي يدلني على الإيمان ربنا عمل علامات تدل على أن هذا الرجل مسلم، ويعامل كما يعامل المسلمون في المجتمعات الإسلامية أو المجتمعات غير الإسلامية. وعلامات تتطلب الوعي بالمقومات، هي علامات تنم على أن وراءها مقومات، لكن أنا بقول علامات يعني ليست براهين، لأن ربنا سبحانه وتعالى اللي هيعلم. لأن المنافق عندك العلامات دي موجودة ومع ذلك ما عندهوش إيمان. فهي بس علامات علشان نتعامل مع هذا الشخص كمسلم، لأن المسلم له أحكام. يعني الإسلام تدخل في هداية وإسعاد الإنسان بتوجيه في جزئيات حياته، في أمور عامة، وأيضا في جزئيات. فهو طبعا الإسلام هنا بيتعامل مع المسلم، ففي أحكام. طيب الأحكام دي، لو واحد أنا مثلا مؤمن لكنه لا يظهر هذا، هتعامل معه ازاي؟ كيف أعرف أنه مسلم؟ كيف أعرف؟ الكلام والله مرة أخرى دقيق، وحينما تفكر فيه يعني شوف النبي صلى الله عليه وسلم قال أن تؤمن. الإيمان ده شيء مخفي ولا يرى وعمل قلبي. طيب هعرف ازاي ان ده انا تبع الاسلام واقيم عليه احكام المواريث واقيم عليه احكام الزواج واحكام الموتى واحكام التجاره؟ بالعلامات دي. فده ما يسمى الاسلام. يبقى عندي ايمان وعندي اسلام. الايمان قائم على اعتقاد، الاسلام قائم على عمل، والخلط بين الاعتقاد والعمل، بحيث انك انت لو واحد يترك العمل تروح تحكم عليه بشيء اعتقادي، ده هو الخطر الشديد. السؤال اللي هو يعني يجب أن ننتبه إليه، الكفر هو إيه؟ غياب الإسلام ولا غياب الإيمان ولا غياب الاثنين؟ متى أحكم بأن هذا الشخص كافر وليس مؤمنا؟ حين ينتفي الإيمان، حين ينكر، حين يقول أنا لا أشهد كذا ولا أؤمن بالقضاء، ولا حين يقول لا أؤمن بالله، لا أؤمن بالملائكة، لا أؤمن بالرسل،
لا أؤمن باليوم الآخر، لا أؤمن، اللي هذه مفردات الإيمان. حين أقول ذلك يعني حين ينتفي أو تنتفي مقومات الإيمان. الإنكار قولا ظاهرا. طبعا لازم يعترف، آه. لازم يعترف، هنا يسمى كافر. لكن لو أنا رأيته لا يصلي، رأيته لا يصوم، رأيته لا مثلا لا يزكي لا يحج، هل أحكم عليه بأنه كافر؟ لا، بكلمة واحدة. دي مسألة مهمة لا، جدا يا دي مولانا، مسألة دلوقتي مهمة في غاية الأهمية. طبعا. ما هو ده المشكل، واللي يعني للأسف أنا حاولت كثيرا أن أتحدث فيها، لكن يبدو أنه لعمق المسألة أو لدقتها، أو لأن الناس يعني مش مهتمة بالمسائل دي. هو خلط هذه المفاهيم هو اللي جعل التكفير يسيرا على البعض. هو ده طبعا. يعني الآن كل ما يحدث من دماء، من قتل، وباسم الإسلام، قتل على إيه؟ قتل على في دائرة الإسلام، مع أن الإسلام لم يبح لك أن تقتله إطلاقا. أمتى يكون مثلا، لو قلنا حيكون مثلا أنه كافر يقتل لأنه، وده برضه مسألة أخرى طبعا لها أصول، ولا يقتل لأنه ليس مؤمنا. يقتل حين يكون ليس مؤمنا ومعتديا، يضر بالدولة الإسلامية بالضبط. إن وجدت، والضرر ده حتى لو جاني من مسلمين أقاتلهم. فإذا مسألة الكفر والإيمان هي الكفر هو غياب الإيمان. لا تستطيع أن تقاتل الناس مثلا لأنهم فيهم من لا يصلي أو فيهم من لا يصوم. يعني ما بدرسناش في حكم الفقه أن الذي يفطر رمضان يقتل، وده كافر، بلاش يقتل، يكون كافرا أبدا. ما يصومش رمضان ويوم ما يموت بنصلي عليه وبنوديه مقابر المسلمين وبنرجع نقسم التركة، يعني تجري عليه أحكام المسلم. لكن أسميه المسلم الفاسق. ففي فرق بين فاسق وكافر. كافر ليه أحكام، وفاسق ليه أحكام، ومسلم ليه أحكام، ومؤمن ليه أحكام. طيب، هنا يعني عشان ألخص، أنا أريد أن أتحدث عن مقومات الدين الإسلامي. الدين الإسلامي سواء كان من ناحية الإيمان أو من ناحية الإسلام. النبي صلى الله عليه وسلم حينما ذكر لنا بناء الإسلام ذكر لنا مقومات الإسلام الذي هو في مقابل الإيمان، وليس مقومات الدين الإسلام بشكل عام. أنا هنا أقصد مقومات الإسلام، مقومات دين الإسلام، اللي هي العقيدة والعبادة والتشريع والأخلاق، الإيمان والعمل باختصار شديد. الإيمان والعمل. ما هي مقومات الإيمان وما هي مقومات العمل، وما يخص الفرد وما يخص المجتمع. طبعا لأن التشريع يخص المجتمع. طبعا التشريع لا، سوف نتحدث إن شاء الله فيه. فإذا هذا الكتاب يدور حول هذين يعني المقومين، وكل واحد من دول ينقسم إلى طبعا محاور كثيرة. لكن في سياق المقدمة مولانا تحدثت عن أركان أخرى، ولكن هذه المرة لما أسميته بالسعادة. نعم. وقلت إنها الغرض الذي بعث من أجله الأنبياء. نعم. ما هي أركان السعادة؟ في كلمتين، هو الاعتقاد الحق وعمل الخير. تتحقق السعادة طبعا الذي يجمع بين هذين الأمرين، أو فعلا يعتقد الاعتقاد الحق ويعتقد. طبعا حنيجي نحللها، ما فيش حاجة اسمها يعتقد يعني بنسبة لها حديث مطول 50% 90%، لا، اليقيني والصحيح 100% ما فيش اعتقاد. وعمل الخير أنه طبعا، وعمل الخير له ضوابط، طبعا له ضوابط، اللي هي الأخلاق، اللي هي طبعا هو ده الأخلاق. يعني التشريع والأخلاق يتعلق بالعمل. طبعا. الاعتقاد الحق يتعلق بقسم العقيدة. فزي ما قلنا الدين عقيدة وعمل. عقيدة وعمل. العقيدة اللي هي عبرنا عليها حين تحدثنا عن السعادة هي الاعتقاد الحق، يعني يتأكد أن هذا هو الاعتقاد الصحيح الحقيقي الذي يعتقده، ثم بعد ذلك ينطلق على مستوى الفرد وعلى مستوى المجتمع يعمل الخير. لماذا اخترت مصطلح السعادة مولانا حين تحدثت عن هدف النبوة؟ لأن دي السعادة الحقيقية فعلا. في الدنيا أم في الآخرة؟ في الاثنين. في الاثنين. إنما ليست السعادة في المال، وطبعا ده كلام وقد ثبت هذا للجميع. ليست السعادة في كثرة التملك، ليست السعادة في اقتناء الدور أو حتى كثرة الأولاد، ولا في كل هذه أمور تزول وتتبدل
وقد تملكها وهي تشهد عليك بأن، يعني أقصد على مالكها، بأنه لا ينبغي له أن يكون سعيدا. إنما السعادة أن أعتقد في الحق وأن أفعل الخير. أن تعتقد الحق وتفعل الخير، هو ده. مم. ده يطمئنك في الدنيا، يعني يخليك تنام قرير العين، الاطمئنان. مطمئن تماما. مم. وفي الآخرة كما يعني وعد الله سبحانه وتعالى للذي يعتقد الحق ويفعل الخير أن يضمن له سعادة لا نهائية. هذا هو المقصود بالسعادة. ركني السعادة. نعم. إذا تناولنا الركن الأول في السعادة، وأيضا هو المقوم الأول من مقومات الإسلام، وهو العقيدة. ما المقصود لغويا بالعقيدة؟